مرحبا. اليوم المثل: عصفور كفل زرزور واثنينهم طيارة. قصة هاي المثل او القصة المأثورة عنه انه اكو شخص اسمه زرزور اجى لبغداد وسكن بأحد خاناتها، فصاحب الخان طلب من زرزور اجور المبيت. زرزور ادعى لصاحب الخان انه فلوسه انسرقت وانه راح يجيب الاجور مرة ثانية من يجي لبغداد. صاحب الخان ما اقتنع بالكلام اللي قاله زرزور، فراح رفع الموضوع للقاضي حتى يبت بالموضوع. القاضي طلب من زرزور انه يجيب شخص يكفله ويكون هو الكافل إله حتى بما يجي مرة اللخ ويجيب اجور المبيت. زرزور اكو واحد وياه جاي هم بنفس الخان اللي كان بايت، هم من نفس القرية، اسمه عصفور. زرزور استدعاه، يعني قال للقاضي، قال له: عندي شخص وياي بالمبيت، يعني وياه بالمبيت بالخان نفسه بايت، اسمه عصفور، هو اللي يكفلني. القاضي ما قبل بكفالته وقال الكلمة مالته هاي المشهورة اللي هي عصفور كفل زرزور واثنينهم طيارة، كون انه عصفور ما عنده مكان إقامة ثابت ببغداد. وشكرا.